اخوان السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا البروميير بارتي من الكور الغوريثم. بون على بركة الله نبداو الكور ديالنا. Définition d'algorithme. Un algorithme est une suite et ordonnée d'opérations que lorsqu'elles sont exécutées sur des paramètres spécifiés et dans l'ordre convenable produisant toujours un résultat et se terminer en un temps fini. هنا المقصود بأن الالغوريثم هو مجموعة من العمليات مرتبة لها بداية ولها نهاية، ودائما كتكون عندها واحد المعايير محددة بواحد الترتيب اللي تيكون صحيح، وغالبا كتكون عندها واحد النتيجة معينة وكتنتهي في واحد الوقت اللي هو محدود. ان شاء الله هادشي كامل غادي نفهموه من بعد هادشي اللي جاي، بقاو معنا. Méthode de résolution d'un problème. Analyse. C'est la phrase d'étude dans laquelle ils font répondre à trois questions: qu'est-ce que j'ai, qu'est-ce que je vaux, comment faire. هنا بكل بساطه شنو غادي نحتاجو في الاناليز؟ انت غادي تطرح على نفسك عطيناك واحد ليكزيرسيس، انت غادي تطرح على نفسك شنو غادي هاد الاسئله، هاد ثلاثه ديال الاسئله اللي هما شنو عندي، شنو خاصني ندير، وكيفاش غادي ندير. La reconstruction, phrase de spécification des données et de description du traitement. هنا شنو المقصود؟ بان الريكونستركسيون هي واحد التحليل ولا واحد الوصف لداك الشيء اللي حصلتي عليه مثلا من اناليز، غادي تشدي وغادي دير ليه التحليل والوصف ديالو، وتقدر تقول مثلا باغ اكزومبل شنو غادي نسبق، شنو غادي يكون، شنو غادي نحتاج، وهكذا. الكوداج. C'est la phrase de traduction de la partie précédente à un langage de programmation. هنا في الكوداج شنو هو غادي تشد هذاك الشيء كامل اللي حصلت عليه من الاناليز ومن الريكونستركسيون وغادي ترجميه لواحد الكود اللي هو متفق عليه. structure générale d'un algorithme. فوالا كيف ما كتشوفوا معنا هذا هو السانتاكس جينيرال ديال الالغوريثم. في البروميير لين كنديروا لو نون ديال الالغوريثم لو نون ديالو. مثلا في شي اكزرسيس طالبين منك انك تكالكولي لا سوم، دونك شنو غادي دير؟ غدير الغوريثم دو سوم. في دوزيام لين عندنا فاريابل نون دو فاريابل دو بوين تيب. هنا عندنا فاريابل تقدر تكتبها هكذا كامله فاريابل، ولا تقدر تسامبليفيها وتكتب فار. نون دو فاريابل على حساب التمرين شنو طالبين منك تقدر تسمى اكس ايغريك اكسيتيرا على حساب انت شنو بغيتي. عندنا دو بوين تيب. هنا بالنسبه للتيب غادي نهضروا عليه من بعد، ما نهضروش عليه دابا باش نفهموا اكثر. عندنا ديبي انستركسيون لا فان. هنا ما بين ديبي ولا فان تقدر تكون اون سول انستركسيون ولا تقدر تكون بليزيور انستركسيون. فوالا هذا هو السانتاكس جينيرال اللي غادي نبقاو نخدموا به ديما. Variable, c'est un objet place mémoire qui peut prendre plusieurs valeurs durant son existence et caractérisé par non identificateur. اللي هو هضرنا عليه قبيله النوم دو فاريابل. عندنا لا valeur c'est le contenu de la variable. par exemple سمينا واحد الفاريابل سمينا x وعطينا واحد القيمه اللي هي جوج، يعني جوج هي القيمه ديال x، le contenu de la variable x. le type، حنا رجعنا لي type اللي هضرنا عليه قبيله. le type il détermine l'ensemble des variables que peut prendre cette variable, par exemple entier, réel, caractère, chaîne de caractère ولا booléen. هنا بالنسبه لي تيب ديال لي فاريابل يقدروا يكونوا يا اما entier ولا réel ولا caractère ولا chaîne de caractère ولا booléen. هادشي تنديروه في الديكلاراسيون. حنا نرجعوا نشوفهم هنا في هاد لانين كندير فاريابل كنسميها السميه ديالو، كندير دو بوين تيب. تقدر تكون اونتيي ولا ريال، هي اونتيي ولا ريال ولا كاركتير ولا شين دو كاركتير ولا بوليان. بالنسبه باش كتعرفهم واش باش تعرف ان تيب انا نشرح لكم شنو. اونتي تيكون غير الاعداد، يعني جوج واحد ثلاثة أربعة خمسة، يعني بدون فاصله، يعني اعداد بدون فاصله. ريال كيكونوا فيهم الاعداد اللي بالفاصله، يعني 1.2 3.4 اكسيتيرا. الكاركتير هنا تيكون اون سول كاركتير، مثلا ا ولا سي ولا بي اكس بحال هكذا. هنا شين دو كاركتير، هنا شين دو كاركتير يعني بليزيور كاركتير، يعني تقدر تكون بونجور مثلا. بالنسبه للبوليان هما البوليان هنا بزاف كيستعملوا، عندك ثلاثه الخاصيات تقدر ديرهم، يا اما 0 و1 واما تري فولس ويا اما فري فو. المهم هادو كاملين صحاح، شوف انت اللي بغيتي تختار. اكسيون دو باز ليكريتور. هنا بالنسبه لليكريتور غادي نشوفوا غير السانتاكس ديالها كيفاش كيتكتب، ابري نخدموا واحد ليكزيرسيس باش نفهموا اكثر. هنا كنديروا écrire variable
نقدروا نديروا écrire expression ولا نقدروا نديروا écrire variable expression بمعنى نقدروا نديروهم بجوج. باغ اكزومبل كما كتشوفوا هنايا في المثال عندنا écrire y راه السميه ديال الفاريابل، هاد y راه فاريابل. écrire بونجور غير ميساج، علاش؟ حيتاش اونتر غيومي اي حاجه كتكون وسط écrire وكتكون ما بين هاد لي غيومي راه غير ميساج، راه ماشي فاريابل، غير ميساج. écrire la valeur de y et virgule y. هنا كيف ما كتشوفوا هاد لا فالور دو y et دو بوين راه درناها اونتر غيومي، بمعنى هادي كامله غادا تافيشا كما هي، يعني راه هذا غير ميساج. اما هادي اللي فيرغول y راها فاريابل، قلنا اللي كيكون اونتر غيومي راه ميساج، اللي ما كيكونش وسط غيومي راها فاريابل. هنا بزاف غايقول لي علاش هنا مثلا نديرو مثلا y، هاد الفاريابل y عنده جوج، يعني y ايكال 2. اكثريه غايقول لي علاش ما غاداش تافيشا لا فالور دو 2 اي 2. لا، هاد y اللي هنا ما غاداش تبدل، غتافيشا كما هي. علاش؟ حيت اونتر غيومي وكتعتبر ميساج. المثال الرابع عندنا écrire entrer un nombre، هذا ميساج حتى هو entre guillemets كيتعتبر ميساج، غيتافيشا لوتيليزاتور كما هو. دائما في l'action de base عندنا la lecture، c'est attribuer une variable une valeur, introduire de l'extérieur de l'ordinateur par un périphérique d'entrée. Exemple عندنا lire entre parenthèses nom de variable، كنكتبوا السميه ديال الفاريابل ديالنا. مثلا عندنا الفاريابل سمينا y c'est le nom de la variable، y c'est le nom de la variable، يعني هنا في هاد lire نديرو lire entre parenthèses y. هاهي هنا عندنا lire entre parenthèses y. عندنا مثلا نفترضوا ان y عطينا واحد القيمه اللي هي 5، يعني 5 c'est la valeur saisie par l'utilisateur، يعني غادي نقولوا للوتيليزاتور يدخل لنا، نافيشي له واحد الميساج غنقول ليه اونطري ان نومبر. لوتيليزاتور من غيسيزي لنا واحد لو نومبر، نفترض انه دخل لنا 5، يعني 5 هي لا فالور سيزي بار لوتيليزاتور، اي دونك 5 سي لا فالور دو لا فاريابل y، يعني 5 هي القيمه ديال الفاريابل y. اكزرسيس، ان شاء الله غنخدموا هاد لي دو اكزرسيس باش نفهموا اكثر. بون، écrire un programme qui demande deux nombres à l'utilisateur puis qui calcule et affiche la somme des deux entiers. هنا شنو المطلوب منا؟ هنا قال لك صاوب واحد البروغرام اللي انت غادي تقول ليوتيليزاتور يدخل لك دو نومبر اونتي وفي نفس الوقت يحسب لينا لا سوم ويافيشيها. بون، الا تذكرتوا معنا بالنسبه للاناليز كنا قلنا غادي نطرحوا على نفوسنا ثلاثه ديال لي كيسيون: كيسكو جي، كيسكو جو فو، كومون فير. تقدر تكتبهم في الورقه، تقدر بما انك مبتدئ ان شاء الله غادي ضروري خصك تكتبهم في الورقه، ملي تعود عليهم ان شاء الله غادي تولي دير الاناليز ديالك غير في دماغك بلا ما تحتاج الورقه والستيلو. بون، كيسكو جي قالوا لينا دو نومبر اونتي et on va choisir comme un variable a et b. حنا غادي خاصنا جوج ديال الاعداد يكونوا اونتي، هادوك الاعداد غادي نعطيوهم سميه، انا سميتهم في هاد لوكا، سميت واحد ا وسميت واحد بي. كيسكو جو فو خاصنا نديرو la somme des deux nombres et on va l'attribuer à la variable s. قالوا لينا خاصكم تحسبوا لينا لا somme ديال هاد لو نومبر اللي غيدخل لينا لوتيليزاتور، وفي هاد الحاله هاد لا somme غادي نديرو مثلا a plus b، خاصنا نستوكيوها في واحد الفاريابل اخر، هذاك الفاريابل الاخر انا سميتو اس، فوالا هو الصوم. كومون فير، غادي نطلب من لوتيليزاتور يدخل لينا جوج ديال الاعداد ا و بي، واحد يتستوكا في ا وواحد يتستوكا في بي، مثلا ندخل هنا جوج وهنا ثلاثه. عندنا نديرو الكالكول، نديرو اس غوسوا، هاد لا فليش كتسمى غوسوا، يعني هذا نسينا ما هضرناش على لافيكتاسيون، ان شاء الله غادي نهضروا عليها في ليكزارسيس. اس غوسوا ا بلس بي. ابري عندنا لافيشاج ديال الريزولطا، نشوفوا كوريجي. الا تذكرتوا معنا السانتاكس ديال السانتاكس جينيرال ديال الالغوريثم، كنا قلنا خصك دير
الغوريثم لو نون ديال الالغوريثم ديالنا. هنا في هذه الحاله عندنا الغوريثم دو سون ديكلاراسيون. هذه هي لا بارتي ديكلاراسيون، نسيت ما قلتهاش لكم. هاد لا بارتي ديال فاريابل لو نون ديال لو فاريابل دو بوين تيب كتسمى بارتي ديكلاراسيون، وما بين ديبي و لا فان كتسمى هادشي اللي تيكون الوسط ما بين ديبي و لا فان تيتسمى تريتمون. هذه هي لا بارتي تريتمون. فوالا عندنا فاريابل كنا قلنا سميناهم A1 A1 B، وعطينا فاريابل اخر في نستوكا لينا لا سوم ديال A بلس B غنستوكيوها في S. دونك عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل A فيرغول B فيرغول S دو بوين اونتي، حيت هو التمرين طالب منا دو نومبر اونتي، يعني المجموع ديالهم حتى هو غادي يكون اونتي. ديبي عندنا غادي نطلبوا من لوتيليزاتور يدخل لينا واحد العدد. هنا افيشيو ليه واحد الميساج فوي سيزير لا فالور دو ا، يتافيش لي كما هو. اجي نديرو هادشي مانيوالمون باش تفهمونا اكثر. اسمحوا لي. هنا في البروميير لين عندنا écrire، هيا عندنا écrire veuillez saisir la valeur de a. هنا بالنسبه للوتيليزاتور راه ما غاتبانش ليه écrire هكذا، ما غاداش تبان هكذا، لا ما غاداش تبان ليه. لو ميساج اللي غيبان للوتيليزاتور هو veuillez saisir la valeur de a، يعني غيتافيشي ليه هذا لو ميساج veuillez saisir la valeur de a. نفترضوا ان لوتيليزاتور طاب 5. اون فوا غادي طابي اونطري، اون فوا غادي يكليكي على اونطري، غندوزو للدوزيام لين. هاد الدوزيام لين اش قلنا؟ غناخدو هاد لا لين الثانيه ليغ ا. كنا قلنا في لا ليكتور شنو هذيك 5 اللي هو 6 غادا تاخدها لا فاريابل ا، يعني ا ايكالا 5، ولكن ما غاداش تبان لي، ما غاداش تبان لي هاد لا لين ما غاداش تبان لوتيليزاتور. لا دابا ا راه هي 5. اون فوا تي طابي اونطري صافي راه خدات لا فالور 5. دونك غندوزو للدوزيام لين veuillez saisir la valeur de b، يعني هنا عندنا b غنقولو ليه veuillez saisir la valeur de b. نفترضوا انه دخل مثلا 1، مثلا نديرو 2، باقي ما طاباش لينا هو اونطري، دونك بي باقا ما عندها حتى شي فالور. ان فوا غيطابي اونطري غندوزو لا لين الثانيه ليغ بي. هاد جوج اللي طابا لينا حطها في بي، يعني غادي نديرو بحال غتولي بحال هكا بي ايكالا 2، ولكن ما غتبانش ليه هادشي ما غيبانش ليه. فوالا غندوزو لا لين اللي قبل من الاخرى. عندنا اس غسوا ا بلس بي، عندنا اس غسوا ا بلس بي. هنا ما غي حتى هاد لا لين ما غتبانش لوتيليزاتور، يعني غتولي عندك اس غسوا A plus B، يعني S reçoit 5 plus 5 plus 2. هادشي ما غاديش يبان لوتيليزاتور، هادشي يعني بمعنى 5 زائد 2 اللي هي 7. غادي ندوزو لالين الاخرانيه اللي غتكون écrire لا سوم اي. هنا اللي لاحظتوا معايا كاين اونتر غيومي، دونك غادي تافيشا لي هاد الميساج غيبان ليه لا سوم اي دو بوين فيرغول اس. اس شحال عندها؟ اس هي 7، دونك غادا تافيشي ليه هنا 7. الا عقلتوا معنا كنا قلنا ليكرير هي كنافيشيو بها لي ميساج، ولا كنقدروا نديروا فيها حتى لي فاريابل باش يتافيشاو حتى هما. دونك هذا هو التمرين ديالنا، نتمنى تكونوا فهمتوا. ندوزو للتمرين اخر باش تفهمونا ان شاء الله اكثر. ندوزو للتمرين الاخر. Deuxième exercice, اش يقول écrire un programme qui demande un nombre à l'utilisateur puis qui calcule et afficher le carré de ce nombre. هنا اش قال لك صاوب واحد البروغرام اللي انت غادي تقول لليوتيليزاتور يدخل لنا عدد واحد، رقم واحد، وغادي تكالكولي لنا الكاري ديالو. يعني مثلا ندخل لنا 2، يعني غادي تكالكولي 2 فوا 2 وتافيشي لنا الخارج، يعني 2 فوا 2 هي 4، يعني غادي افيشي لنا 4.
طرح ديال 3 الاسئله. qu'est-ce que j'ai un nombre entier et on va choisir comme variable a حيت هو طلب منا غير نومبر واحد، وهذاك لو نومبر حنا غادي نديكلاريو غادي نسميوه a مثلا. qu'est-ce que je veux يعني شنو خاصني ندير le carré de ce nombre et on va l'attribuer à la variable carré ou c. هنا اش قالوا لنا خاصكم تحسبوا، خاصنا نحسبوا الكاري ديال هذاك لو نومبر، يعني مثلا كيف ما قلنا الا دخل جوج خاصنا نحسبوا جوج فوا جوج ونشوفوا الخارج ديالها شحال، وهذاك الخارج فين غنستوكيو في واحد الفاريابل اخر نقدروا نسميوه كاري هكذا ولا نقدروا نسميوه سي، كيبقى لو نون ديال الفاريابل على حسابك انت شنو بغيتي. كومون فير غادي نطلب من لوتيليزاتور يسيزي ليا واحد لا فالور، وهذيك لا فالور غنستوكيوها في ا، غادي نكالكوليو لو كاري يعني سي غوسوا ا فوا ا، يعني كيف ما قلنا جوج فوا جوج وهذيك هي 4 وهاد 4 غادا تستوكا في السي، يعني سي ايكال 4 وغنافيشيو ليه السي يعني غتافيشي ليه 4. بالنسبه للسانتاكس ديال الالغوريثم كنظن مازال متذكرين معايا كيفاش نديرو لو نون d'algorithme يعني عندنا algorithme de carré. دوزيام لين عندنا variable a virgule carré de point entier، عندنا الفاريابل كنعطيو لو نون ديالو حيت هو طلب منا غير عدد واحد، وفين غنستوكيو لو كاري ديالهم غيتستوكا في هذا الفاريابل الثاني اللي سميناه كاري دو بوين اونتي حيت هو طلب منا اونتي. عندنا الديبي ولا فان، ما بين الديبي ولا فان كنا قلنا تنديرو التريتمون، هذه هي التريتمون. شنو عندنا écrire entrer un nombre، هذا غير ميساج غادي تافيشا للوتيليزاتور. عندنا lire entre parenthèses a، عندنا carré reçoit a fois a، وعندنا écrire son carré est، هذا ميساج كامل فيرغول كاري. نشوفوا ليكزيكسيون على ما باش فيه مكتر. هنا غيتافيش بروميير لين غندوزو لهنا غيتافيشي، ما غيتافيشاش لي كيف ما قلنا ما غيتافيشاش لي اكرير. شنو غادي يتافيشا؟ غيتافيشي لي غير هذا الميساج entrer un nombre. فوالا لوتيليزاتور ملي غيقرا هذا الميساج غيقرا entrer un nombre، يعني هو غيجي مثلا غيطابي لينا، نفترضوا انه طابي 2 ان فوا قلنا غادي طابي لينا اونطري، غندوزو لا لين الثانيه اللي هي ليغ ا، هي هذه يعني ليغ ا، يعني اش غنقولوا ليه هاد جوج حطها في ا، يعني هاد جوج دير لها واحد البلاص ميموار ديالها وحط وستوكيها في ا، يعني ا ايكالا 2. هادشي ما غيبانش لوتيليزاتور كيف ما قلنا قبيله، هادشي ما تيبانش ليه، هادشي كامل تيجرى في لورديناتور ديالك. ندوزو للتروازيام لين عندنا كاري روسوا ا فوا ا، هذا حتى هو ما غاديش يتافيشا لوتيليزاتور، يعني عندك كاري روسوا ا فوا ا، يعني بمعنى كاري روسوا جوج فوا جوج اللي غادا تساوي 4، بمعنى الكاري إيكالا 4. هنا هادشي كامل هاد التريتمون كامله كطرا في لورديناتور ديالك، ما كتبانش لوتيليزاتور، هادشي ما كيبانش ليه هو ما كيبانش ليك انت، هادشي كامل كيطرا غير في لورديناتور ديالك، هاد الحساب كامل تيجرى في لورديناتور ديالك. ابري غادي ندوزو لا لين الاخرى écrire son carré est، كنا قلنا اللي ما بين اونتر كيومي كيتافيشاو كميساج، يعني غادي تبان لي هذا الميساج son carré et 2 points، هذا ميساج كامل غيتافيشا لوتيليزاتور. عندنا فيرغول كاري، هذا ماشي اونتر كيومي دونك شنو غادي هذا فاريابل، يعني هاد الفاريابل غتافيشا لا فالور ديالو، ما غتافيشاش لنا هكا، ما غاداش تافيشا ليه بحال هكا كاري، لا غتافيشا ليه لا فالور ديال هذاك الفاريابل، لا فالور ديال هذاك الفاريابل كيف ما حسبنا هنايا عندنا الكاري ايكالا 4، دونك هنا غادي تافيشا ليه 4. فوالا انا تكون سالات بروميير بارتي من الكور ديالنا، نتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا، ما تنساوش جيمو بارطاجي مع صحابك باش يفهموا اكثر.
وشكرا.